مرحبا بكم فقرة صحة اللي مرافقنا في هذا الأسبوع الدكتور عبد الحكيم المرزوق، أخصائي في أمراض القلب والشرايين. اليوم غادي نتحدثوا على أسباب الشخير وانسداد مجرى التنفس أثناء النوم. خلال اليوم أو خلال النوم كتسترخي العضلات ديال الجسم بصفة عامة، كيشمل هذا الاسترخاء عضلات مجرى الهواء العلوي، وهي العضلات اللي كتساعد على إبقاء مجرى التنفس مفتوح، كتسهل حركة الهواء من وإلى الرئتين أثناء النوم، والعديد من الناس كيشخروا حتى كتوصل التوقف ديال التنفس ديالهم. اذا رفقت ضيفنا لفقره صحه الدكتور عبد الحكيم مرزوق غادي يعرفنا باسباب الشخير اثناء النوم وانقطاع التنفس ايضا. صباح الخير دكتور. صباح الخير. اش اخبارك؟ لاباس عليك دكتور؟ الحمد لله. شكرا لك على مرورك معنا هذا الاسبوع. شكرا للجميع. طيب بعدا نعرفوا تعريف شنو هو الشخير. هو داك الصوت، هذاك الصوت هو ملي كيكون داك الاسترخاء في النوم، هذاك الانسداد كيعني هو داك الهواء اللي غادي يمر من النيف ديالنا ولا من الحلق ما غاديش يوصل بالنسبه اللي بغينا باش يكون التنفس مزيان. دونك هذاك انسداد مجرى الهواء اما عن طريق الفم ولا الانف، وهذيك الانسداد الا كان غير جزئي غير قليل هذه هو اللي غادي نقولوا شخير عادي اللي بعض الفترات ما خلقش مشكله. اما الا كان داك الانسداد كان كلي في واحد اللحظه غادي يعطي هذاك الانسداد اللي كنهضروا عليه، وغادي نقولوا علاش الطبيب القلب كيهضر اليوم على هذه المشكله. في الاخير غادي يكونوا توضيحات. ملي غادي ينقص داك المجرى الهواء عن طريق الانف ولا الفم، غادي ينقص نسبه الاكسجين في الذات ديالنا، وداك الانسداد الا طال محدو هو كيطيل. يمكن الانسداد بعض الفترات كيشد حتى ل 10 ثواني، 20 حتى ل 30. هادو بعض الدراسات اللي بينوها. وبعض الخطرات داك الانقطاع نتاع التنفس راه بعض الخطرات كيمشي حتى ل 20 حتى ل 30 خطره مره في الساعه. دونك ماشي سهله هذا الموضوع. دونك الشخير ملي يكون شخير خصنا نقولوا للانسان الزوج او الزوجه المرافقه بعض الاحيان في الفراش ما خصهمش يسكتوا عليه. الا قلنا الاسباب، الاسباب كثيره. غير الانسان يشخر خصو يمشي يشوف الانف والحلق ديالو. الا كان الانف بعض الخطرات كيكون داك الانسداد في القصبه، داك الليكات ديال المجرى، ولا بعض الخطرات داك الحمات، بعض الخطرات داك اللوزتين، داك لي زونجين كيزيدوا في الحجم ديالهم، بعض الخطرات داك لا لونغ اللسان كيكون كثير كبير كيشد المجرى، وبعض الاحيان داك الغده الدرقيه داك لا تيرويد، وعاد الاسباب عصبيه الى اخره. دونك دائما الشخير غادي يكون عنده سبب. اما غادي نشوفوا عن طريق التشخيص عند مول الانف والاذن والحنجره، ولا بعض الخطرات عند مول التنفس باش يشوف، ولا بعض الخطرات غير لو ستوماتو الدونتيست ديالهم كيبين بان راه كاين بروبليم، كاين مشكل اللي خصنا نحلوه. بعض الناس كيقولوا دكتور ان الشخير هو راحه، بالعكس انه لقى راحته ولا بسبب دابا هذا مشكل. هادو الاسباب هما حنا ما بغيناش دابا خصنا نشرحوا للناس بان الشخير ماشي عادي، راه كاين علميا هو انسداد جزئي لمجرى الهواء من البلعوم الانفي والبلعوم الفمي. اذا تفكير خاطئ الاخر. هذا تفكير خاطئ. وهذاك الانسداد محدو كيزيد في الوقت كيعطي مشكله في التنفس ديال الانسان. وانا نزيدو كيعطي مضاعفات. الشخير اما الانسان بعض الخطرات غير الى شخر في الليل وما نعش مزيان النهار كله هو كيجي النعاس. وهادو راه الله يستر عطاو بزاف تاع حوادث السير اللي كانت ناتجه عليها هذا المشكل. الانسان اللي تشوفيه كيسهى في النهار وباغي غير ينعس خصو يشوف هذاك المشكل اللي غادي نهضروا عليه هو انسداد مجرى. الحلق ديالو كيكون دائما ناشف، اكثر كيعطي توتر، قلق، قدرات ذهنيه كاكتئاب، نقص الاكسجين، تعديل امراض القلب حتى هي. لهذا حنا كنقولوا المضاعفات كنوصلوا حتى للقلب. لاحظنا بان بعض الناس اللي عندهم ارتفاع الضغط الدموي اللي ما كيتركلش ما كيتقادش، وكتلقى عنده السمنه، كتلقى عنده هذا المشكل تاع الشخير ولا انسداد شرايين، كيلقى هو السبب الرئيسي اللي كان نشخصوه وكنعطيو له ذاك الالات اللي كيحيد مشكل الانسداد والقصبه الهويه كتزيد، كينقص
لاتونسيون كتولي الضغط ديالو متعادل. وبعض الخطرات هذه الحالات كنلقينا مضاعفات انسداد كدي الى نوبات قلبيه وسكتة الدماغ، وبارفوا لهذا دخلناه كمرض كسبب من اسباب امراض القلب والشرايين. نعم. الور هادو الاسباب، هذا هو. الور في باش نشخصوا هذا المشكل اللي هضرنا عليه اليوم هو انسداد القصبة الهوائية. الور هذا الانسداد التنفس اثناء الصخير، دابا داروا واحد نقولوا واحد لاباري، واحد الاله اللي ولات كتصاحب الانسان، كان تمشي مع المريض وكتعبر لنا النوم ديالو، وكتعبر شحال من مره كيوقع داك الانسداد. وعلى اثر داك لاكورب، داك الوصفه اللي غادي تعطينا داك الاله، غادي نهيئوا المريض للعلاج. وكثير من الحالات اللي كيلقاو الراحه كثير في هذه الحاله ديالو. نعم. طيب اذا انقطاع التنفس اثناء النوم واش خير مشكله طبيه اصبحت كتحتاج لعنايه طبيه الا بغينا نقولوا دكتور، وما تهملش ممكن انها تؤدي لمضاعفات تهدد الحياه ديال الانسان؟ كتدي حتى بعض الاحيان الموت المفاجئ ولا داك السكته القلبيه المفاجئه، الى احيان حالات ما نهضروش عليها باش ما نخوفوش المساله هذا المستمع. نعم. دونك غير نقولوا بان دابا الحالات الحمد لله كاينين دابا التشخيص ديالها. كنديروا في غرفه تاع المريض ديالو، كاين يسميوها بالفرنسي ولا بولي سومنوغرافي، هو كتعبر لنا النوم ديالو. وهذاك النوم ديالو غادي يعطينا واحد الوصفه، وتعطينا عاد نوعيه العلاج اللي كناخذوه. الا كان ذاك الانحباسات التنفسيه اكثر من 20 حتى 30 في الساعه، كنديروا اباريات. ولي زاباري دابا ولاو بزاف اللي كيمشي العلاج. دابا كاين علاج هذا اللي ما كيستوعبش الجراحه. غير بعض الاحيان خصنا غير نقصوا الناس اللي كيكميو، الناس التدخين، الناس اللي كياخذوا داك الكحول، الالكول الى اخره، كينقص في الوزن، داك التوترات الى اخره. وهادو الحويجات اللي خص الانسان يراقبهم اثناء قبل ما ينعس. خصو ما ياكلش بزاف، ما يكونش داك التخمه الى اخره، ويكون داك المنبهات اقل باش ما يكونش النوم ديالو عنده اضطرابات. نعم. وعاد وكاينين دابا اليات اللي معروفه بالفرنساويه لو سيباب، هو واحد الجهاز اللي كيدار في الفم وكيخلي ذاك الجهاز نتاع الهواء كيدوز الهواء الجهاز التنفسي بدون صعوبه. نعم. اذا العلاجات دكتور كلها متوفره من غير العلاجات الجراحه. الى كانت بعض الاحيان حالات اللي كتسوحب الجراحه، راه بعض الخطات كيمشيو العمليات الجراحيه على جهاز الانف والاذن والحنجره اللي كيكون اختصاصات. بعض الخطات حتى كنمشيو على تقويم الاسنان. كاينين بزاف نتاع العلاجات اللي دابا راها اختصاص اللي راه دابا كيمشي في هذا الاتجاه. عند لابني دو سومي بالفرنساويه هو انحباس. لهذا علاش عند القلب اللي ولينا كنهضروا عليها، لحقاش ولات سبب من امراض القلب والشرايين. ولات كنلاحظوها كثير عند الناس اللي عندهم ارتفاع ضغط الدموي اللي ما كيستقرش، وخصوصا بعض الخطرات امراض الاسكيميا اللي ما كنلقاوش سبب. داكور. نعم. واضح دكتور. اذا هذا الامر ديال الشخير وانقطاع التنفس الواحد ما خصوش يسكت عليه، تكون واحد المراقبه طبيه. لهذا خصنا دائما اليوم غادي نقولوا ذاك الزوج او الزوجه اللي كيكونوا عنده واحد الشخير غير عادي وتحبس له التنفس. توقف. هادو ما خصهمش يسكتوا، خصهم يمشيو يقلبوا. تكون واحد الاستشاره. الاستشاره الطبيه لحقاش فيها خير كبير وفيها علاج، والحمد لله ما بقاش هذا المشكل يتشكل علينا مشكله في الحياه اليوميه. نعم. واضح دكتور. شكرا جزيلا لك الدكتور عبد الحكيم مرزوق، اخصائي في طب القلب والقلب والشرايين. غادي نتلاقاو بك غدا ان شاء الله، دائما مستمرين في مواضيع خاصه بالقلب. وبعد قليل